طيب خلينا نتكلم عن البحر. البحر في تأويل الرؤى والأحلام هو حياتك. البحر هو حياتك. لما أشوف البحر وأشوف نفسي أنا شايف الموج بيطلع وينزل والدنيا عمالة تخبط ورايح جاي وأنا عمالة الموجة تشيلني والموجة تحطني، ده معناه إن أنا حياتي مش مستقرة أبدا وإن في مشاكل وعقبات كتيرة فيها. لو شفت البحر هادي ولونه أزرق كده وأنا مستمتع بيه، يبقى أنا حياتي مستقرة الحمد لله ومفيش أي مشاكل فيها. أنت بقى بتشوف البحر شكله إيه؟ أنا سألتك السؤال. الميه كتير عموما، سواء مطر سواء في الشارع، انا شايف ميه كتير في الشارع او شايف ان في مطر بينزل عليا بشكل مؤذي. الميه الكتير عموما متاعب ومشاكل. فانت اذا بتشوف كده كتير، ده معناه ان انت عندك مشاكل ومتاعب في حياتك. ولما تشوف وما يحصل لك مشكله، ده بيبقى طبيعي تفسير الرؤيه اللي انت شفتها. والله اعلى وأعلم.